من صلصال كالفخار وخلق الجن من مارج من نار. سبحان الله. فبأي آلاء ربكما رب المشرقين ورب المغربين. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ رب المشرقين ورب المغربين. فبأي مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا بينهما برزخ لا يبغيان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يخرج منهما اللؤلؤ
والمرجان فبأي آلاء ربكما فبأي آلاء ربكما وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله